اذا لمن تسال سؤال اقول لك لا، اذا قلت لا يروح السؤال لم إيه. لمين الواحد يجيبه. فهمت قصدي؟ طيب خلاص بلعب انا وانت وسألت تلعب يا عبد المجيد. المجيد تلعب. ها؟ تعرف اللعبة ذي؟ مفلح لا مفلح. لا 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 لا، قد قلت انه ما معه مخ عين ما يصدقوني. والله مثل الحين ينقصوك لانك دخلت السيكل بيت الحكمة. ابدا انا هذه بيت الحكمة دي. لا ديوانيه. خلاص ذا. قطع الله الراس هذا وانت كانك بياع ايس كريم. اسمع تلعب يا وائل. يلا يلا مفلح بالله بنلعب. يلا بحط شيء براسي ونبدا من اليمين. الله لا يعمينا. انت وراسك هذا. الله لا يعمينا. تقول جوافه. عيب تدخل مجلس الرجال ترى بالسيكل. وانت عيب تلبس جنس مجلس الرجال. وانت عيب تلبس قبوع. يا وائل.